وعايز اقول لك ان ده اول موتوسيكل في مصر من الهند ينزل بفانوس ليد، فدي حاجه كشركات هنديه ممكن تعمل ثوره يعني. اللي هو ده تي في اس ال 200 سي سي اللي هو موتوسيكل بيقولوا عليه جامد موت، نازل بفانوس هالوجين عادي. موتوسيكل اقتصادي جديد من شركه تي في اس من فئه ال 150 سي سي، استهدفت بيه الفئه الاقتصاديه، ولكن هنا حبوا يكسروا فكره الموتوسيكل شويه، ان هم غيروا الشكل بتاعه، كسروا حته الشكل الكلاسيك بحيث ان هو يكون موتوسيكل اقتصادي، ممكن ان انت يكون حاجه رخيصه في ايدك وفي نفس الوقت شكلها كويس شويه، كاسرين حته الشكل الكلاسيك زي ما بقول لك. اتش ال اكس 150 اف موتوسيكل جديد نازل من شركه تي في اس، ودي حاجه كويسه ان الشركه عماله تتوسع في مصر، وده ان دل على شيء، فمعنى كده ان الشركه بتنجح في مصر، فبالتالي عمالين يتوسعوا بينزلوا موتوسيكلات جديده كل فتره علشان يناسبوا كل الفئات. انا معاذ سعد دي قناه موتور، والنهارده ريفيو عن الموتوسيكل الجديد من تي في اس. يلا بينا نبدا. ايه الاخبار يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. موتوسيكل جديد هنتكلم عنه النهارده تي في اس اتش ال اكس 150 اف هنا هم قالوا لنا في الشركه ان هي معناها فيوتشر، موتوسيكل مستقبل اقتصادي، بس موتوسيكل مستقبل لان هو في حاجات يعني رياضيه شويه. خلينا نتكلم كده عن امكانيات الموتوسيكل سريعا. مبدئيا كده الموتور بتاع الموتوسيكل ده او معظم امكانيات الموتوسيكل ده هي نفس امكانيات الموتوسيكل اللي فات اللي هو ال 150 سي سي الاتش ال اكس العادي، نفس الموتور بالظبط. هنا الموتور 150 سي سي بيطلع حوالي 12 حصان، حمل وقود كربراتير، موتور على كاتينا، الاداء بتاعه ناعم، صوت الموتور نفسه ناعم. ومواتير تي في اس هنا مميزه بالهوايات بتاعتها، ان هو اصلا عموما موتور طبعا تبريد هواء، بس الريش بتاعتها هنا يمين وشمال. تعال بص الناحيه الثانيه كده، يعني هم عاملين الموتور هنا بالريش ديت على اساس ان هي تساعد على التبريد اكتر، بما ان هو تبريد هواء بس. يعني عموما لو انت ما عندكش المعلومه دي، فهي الريش دي عموما حتى في السلندر هنا هي اللي بتبرد الهواء، اللي بتخلي الهواء اللي داخل يبرد الموتور بشكل احسن، بيدفق الهواء بشكل اقوى. طيب الموتور ده عموما بيستهلك بنزين من 40 ل 45 كيلو في اللتر، ممكن يستقر معاك على 43 44 كيلو في اللتر الواحد، فدي حاجه موفره جدا في استهلاك البنزين. يعني بالبلد كده ممكن نقول 2 لتر وربع 2 لتر ونص يمشوك اكتر من 100 كيلو. السرعه القصوى هنا الموتوسيكل، السرعه اللي انت المفروض تمشي عليها عشان تحافظ على الموتوسيكل اطول وقت ممكن من 80 ل 90. الموتوسيكل ممكن يجيب معاك سرعه 110 كتوب سبيد، بس ما تنصحش انت طبعا تمشي على السرعه دي. تعال برضه امسك الموتوسيكل كده من قدام واحده واحده. الموتوسيكل هنا نازل فرد امامي العرض بتاعها تقريبا 90، هم كاتبين هنا الصراحه رقم اول مره اشوفه اللي هو 2.75، انا مش فاهم دي الرقم ده بالظبط، بس عموما هو يعتبر عرض الفرده 90، عرض الجنط نفسه 17، ونفس الجنوب بتاعت الموتوسيكلات تي في اس اللي 150. لو بصينا الناحيه الثانيه كده، الموتوسيكل نازل على ماستر فرامل الامامي باكم، 2 بيستم يمين و2 بيستم شمال، والاسطوانه نفس الاسطوانه، نفس الفرامل اللي بتنزل في نفس الموتوسيكلات تي في اس كلها. نطلع لفوق كده نلاقي المساعدين العاديه بتاعتهم، القدر بتاعها كويس كموتوسيكل اقتصادي 150 سي، يعني مش حاجه كبيره ومش حاجه صغيره، حاجه كويسه. ونطلع بقى على اكتر حاجه مميزه في الموتوسيكل هنا وهو الفانوس. وعايز اقول لك ان ده اول موتوسيكل في مصر من الهند ينزل بفانوس ليد، حرفيا اول موتوسيكل ينزل في مصر هنا من الهند عموما بقى، سواء شركه تي في اس او غيرها من الشركات، نازل بفانوس ليد، فدي حاجه كشركات هنديه ممكن تعمل ثوره يعني. اللي هو ده تي في اس ال 200 سي سي اللي هو موتوسيكل بيقولوا عليه جامد موت، نازل بفانوس هالوجين عادي، فهنا الفانوس ليد دي حاجه كويسه. والفانوس يعني شكله مميز شويه، لو بصينا على الاشارات بتاعتها شكلها مميز يعني، اشاره هالوجين برضو بس شكلها انسيابي اكتر من الموتوسيكلات ال 150 سي سي العاديه. بما ان الفانوس ده بقى فيه حاجه غريبه وما حصلتش في الموتوسيكلات قبل كده، برضو العداد بتاع الموتوسيكل ده فيه حاجه غريبه وما حصلتش في الموتوسيكلات قبل كده، وهي ان العداد ده ما فيهوش عداد ار بي ام. دي حاجه انا مش فاهم ازاي ما نزلتش في الموتوسيكل ده، وحاجه غريبه جدا الصراحه، واول مره اعمل ريفيو على الموتوسيكل ما الاقيش فيه عداد ار بي ام. عموما العداد اللي قدامنا نص انالوج ونص ديجيتال، السرعات اللي قدامنا هنا معاك لغايه 140، بس هو طبعا مش هيجيب سرعه 140 دي. وهنا عدد الكيلوهات اللي ماشيه الموتوسيكل، والبنزين، التفويله بتاعت التانك هنا، دي اللمبات، الاشاره اليمين والشمال والواطي والعالي، ولمبه المور. ما فيهوش حاجه مميزه قوي عموما. برده في حاجه غريبه هنا في الكتل، ان الكتل اللي هنا ما فيهاش ولا زرار انتظار ولا زرار فصل الموتوسيكل، دي برده حاجه انا مستغربها، مش فاهم يعني الحاجات دي ناقصه ليه. كانوا ينقصوا يعني لو حطوا الحاجات دي، حاجات بسيطه يا جماعه. عداد ار بي ام وزرار فصل مش فاهم مش موجودين ليه. لكن عموما الحاجات الهنديه دايما بتتميز بالخامات بتاعتها كويسه، الكتل الكويسه بتاعت الهندي دي بحب انا الكتل الهندي، يا نهار الكلاكس يعني والحاجات دي كلها، بتحس ان الجوده بتاعت الكتل نفسها محترمه وكويسه. طبعا شركه تي في اس مميزه بالحوامل بتاعت التليفون بتاعتها، معظم موتوسيكلاتها نازله بحامل تليفون، وده الشفاط بتاع الموتوسيكل محطوط تحت الكتله الشمال. طبعا الموتوسيكل ده زي ما قلت لك هو نفس التانك بتاع الاتش ال اكس 150 سي عادي، بس الفرق هنا هو الالوان اللي موجوده على التانك ده شكلها كويس، بيديك انطباع تاني على الموتوسيكل. بعد كده عندنا الشلته اللي ورا ديت مدياك شلته طويله شويه، لكن هي مقسومه نصين او شبه مقسومه نصين، النص اللي ورا مرتفع عن النص اللي قدام،
والحمال الحديد اللي ورا ديت برده مش عاملينها ان هي زي موتوسيكلات الشغل قوي اللي هي الحماله العريضه الكبيره، لا عاملينها كده شكلها انسيابي بحيث ان هي تبقى واكله مع شكل الموتوسيكل بشكل عام. تعالى برده بما ان احنا جايين النقطه ديت نجرب عدة الموتوسيكل كده. طب الشبكه بتاعت العرض بتاعت الموتوسيكل كانت ممكن تتكسر واحنا راكبين فنزلوا لنا الموتوسيكل تحت. المهم يعني الموتوسيكل ده بقى على عكس الموتوسيكلات الثانيه مش محتاج حد طويل، يعني انا هنا قاعد رجلي لامسه الارض وانا مرتاح. الموتوسيكل الاتش ال اكس ال 150 تقريبا بيحتاج حد طويل شويه. الموتوسيكل هنا الكرسي نازل لتحت فممكن يكون مناسب للناس القصيره. على الموتوسيكل شكله كويس. تعالى كده بص الناحيه دي، عندك بقى وانت قاعد هنا على الموتوسيكل مديك واجهه مختلفه شويه بقى، انت مش متعود على الموتوسيكلات اللي هي العداد الانالوج بالكامل، الموتوسيكلات 150 سي العاديه، لا هنا الواجهه مختلفه شويه، شكلها رياضي اكتر، يعني في شكل احسن شويه. طب ايه هنطلع الموتوسيكل ازاي؟ طيب خلينا نكمل الكلام بقى. هو تحت كده طبعا الفبره اللي في الجنب ديت من الحاجات المختلفه شويه. في الاتش ال اكس 150 سي العادي متقسمه 3 اجزاء وتقريبا هو معدن، فيه قطعه فبر وفي قطعتين معدن، لا هنا فبره حته واحده. طبعا دي ليها مميزاتها وليها عيوبها، ودي ليها مميزاتها وليها عيوبها. عموما دي الاختلافات اللي موجوده. المساعدين الخلفيه بتاعت الموتوسيكل هنا نفس اللي موجوده في ال 150 سي العادي، بس الفرق في اللون، يعني ده احمر والتاني مش فاكر تقريبا ابيض. والحمال حريمي الخلفيه ديت للراكب الخلفي. نطلع لورا كده نلاقي الاشارات الخلفيه دي برده اشارات انسيابيه كويسه. الفانوس الخلفي دوت من الحاجات المميزه جدا بها شركه تي في اس، فانوس كبير كده وبيكون مميز بالليل او بالنهار حتى يكون واضح. من الحاجات برده اللي بحبها في الموتوسيكلات الهنديه عموما هي العلبه بتاعه الجنزير. العلبه دي يا جماعه بتحافظ على طقم الجر بتاع الموتوسيكل بتاعك لاطول وقت ممكن، سواء بقى الموتوسيكل دوت او غيره من اي موتوسيكل عموما. طالما طول ما العلبه دي موجوده بتحافظ على طقم الجر من الاتربه، من الطينه، من الميه، من اي حاجه، بتخلي طقم الجر يعيش معاك عمر طويل. فالناس اللي عايزه تشتغل على موتوسيكلاتها، الناس اللي بتبقى عايزه تاخد حاجه عمليه معاها، الموضوع ده بيكون عملي جدا وبيوفر عليك ان انت تغير طقم الجر باستمرار. نبص بقى على الناحيه الثانيه، الموتوسيكل كان نازل بفرامل تيل عاديه. ناس كتير جدا من شغالين موتوسيكلات بيحبوا الموضوع ده. بعد كده عندنا الشكمان هنا صوته مكتوم، نفس موتوسيكلات تي في اس العاديه برده. الحماله الخلفيه مفيش حاجه مميزه قوي يعني هنا، غير ان هو الفرده اللي ورا برده عرضها 100 ومقاس الشنط 17. الموتوسيكل هنا طبعا نازل بنافله عشان لو البطاريه عطلت منك لا قدر الله تقدر ان انت تدور منافله عادي. برده الموتوسيكل هنا نازل باكسدام علشان يحمي الموتوسيكل من الوقعات. معاك هنا ومع الجادون، اول حاجه بتقابل الارض هي الجادون، بتبقى اعلى حاجه من الموتوسيكل والاكسدام ده. وهنا برده على فكره الحماله ديت هتحمي معاك من الموتوسيكل من الجزء الخلفي بالحماله الخلفيه ديت، يعني بيبقى الفبر بعيد ان هو يتجرح ولا حاجه لا قدر الله لو انت وقعت من الموتوسيكل. برده في حته نسيتها هنا اقول لك عليه، ان هي الفبره الخلفيه ديت هي ديت متاخده من الموتوسيكل برده ال 160. يعني الموتوسيكل ده عموما ميكس بين ال 160 ال2 في اللي احنا اتكلمنا عليها قبل كده والاتش ال اكس 150 سي، هو ميكس بين الاثنين في الشكل، مديك جزء من هنا رياضي وجزء من هنا اقتصادي. وبس على كده ده كان كل حاجه في فيديو النهارده. انا معاذ سعد، كان دكتور. اللايك بتاعك الجميل. اشوفكم فيديو جديد يا رجاله. سلام.